السلام عليكم جميع متتبعات ومتتبعي قناه شيوات مزيان. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله وكيف ما لقيتوا في العنوان بغيت نشارك معكم طريقتي الخاصه في اعداد العصير ديال الفريز. حنا كنعرفوا دابا راه يعني بدا كيبان عندنا الفريز، نحاول نستغلوه بشتى الاشكال ديالو. انا صراحه الفريز يعني في الغالب الاحيان كنديرو هكا بالحليب، يعني العصير اللي معروف ولا مع الليمون ولا. وشي مرات هكا كنبغي نبدل من هذاك الروتين، كندير العصير ديال الفريز مع مكون اخر ماشي الحليب اللي هو اللبن. جربوا هذا العصير هذا تيخوني، راه كاين واحد العصير اللي هو رائع. اذا غنشاركو معكم اليوم، وايضا غنشارك معكم طريقتي الخاصه في التحضير ديال العصير ديال الحامض بالسكينجبير طري او الزنجبيل طري. اذا بالنسبه للعصير ديال اللبن، انا خديت هنا كميه من الفريز، يعني غسلتها، حيت لها ديك الاوراق ديالها الخضرين، غسلتها مزيان. غنحتاج معاها واحد الكميه راه كتختلف، عندنا تقريبا واحد نص سطرو ديال اللبن. انا صراحه هذا اللبن كتشوفوا هذا شويه جاري، راه ماشي اللبن ديال الشكاره، اللبن الطبيعي. مع هذا اللبن والفريز غنحتاج واحد الساشي ديال سكر فاني، واحد العصير ديال نص حامضه، وانا هنا السكر يعني راه ما كنضيفوش في الاول، حتى كنعصر وكنذوق يعني حسب الحلاوه ديال الفريز. ومن الاحسن كيف كنقول لكم ديما العصائر نتفاداو اننا نضيفوا لها السكر، نخليوها في الطبيعه ديالها. اذا نبداو على بركه الله تحضير العصير ديالنا. غناخذ هذاك الفريز، انا خديت هذا الخلاط هذا الصغير، غناخذ الفريز غادي نديرو مربعات هكا. اذا بالنسبه لي انا هاد العصير بعد ما دقتو غادي نضيف له فقط معلقه صغيره ديال السكر سنيده. وصراحه بعد ما دقتوها المذاق رائع، غير جربوه، ما كيحتاجش يعني المكونات كثيره. اذا كيجي عصير اللي هو خاتر. اذا غادي ندوزو دابا نشوفوا طريقتي في التحضير ديال العصير الحامض. بالنسبه لهذا العصير الحامض مع سكينجبير طري، راه معروف يعني كاع السيدات كيعرفوا يحضروه، غير انا طريقتي صراحه في التحضير ديالو راه ما كان، يعني ملي كنبغي نضيف له الحلاوه راه ما كنضيفش السكر سنيده، كنستعمل كيف كتشوفوا هنا القطع ديال السكر. انا الصراحه جربته بالسكر سنيده وجربته بهاد يعني القطع ديال السكر ديال القالب، ماشي دوك المربع، جاني حسن بهكا، يعني بهاد السكر يعني طوبات هكا احسن من السكر سنيده. اذا لهذا العصير انا يعني كنحتاج كمكونات، كناخذ هكايا الحامض، ماشي كاع الحامض كيصدق فيه العصير الحامض، خاص يكون هذا الحامض اللي تيكون شويه كبير وتيكون شويه كتضغطي عليه يكون شويه رطب، هانتوما، ماشي داك الحامض اللي تيكون هكا قاصح ومكمش، راه ما كيجي زوين. كناخذ هكا الحامضه كنقشرها مزيان وكنحاول ما امكن نقيها من هاد القشور هكا البيضين، لانه هما اللي كيجيبوا لنا هذاك العصير مر. نحاولوا يتنقى هذوك القشور مزيان. اذا من بعد ما كنضيف هذاك الحامض مع ديك القشره، لاحظوا هنايا مع جوج حامضات انا ضايفه نص سيترو ديال الماء، هذه هي الكميه اللي كنستعمل. غادي ندوز دابا نطحن هذا العصير. من بعد ما صفيت هذاك العصير عاودت رجعته للمولينكس، وغادي نضيف دابا هذوك القطع ديال السكينجبير باش يطحنوا لي مزيان مع هذاك العصير. هنا راه الكميه كتضيفوا يعني شحال بغيتو ديال هاد السكينجبير، ما تكثروش بزاف حيت المذاق ديالو تيكون شويه مجهد. اذا من بعد ما طحنت الحامض مع السكينجبير عاودت صفيته عاوتاني. ودابا يعني صافي ملي كنساي طحين العصير وكنصفيه كلشي، هنا غادي نضيف القطع ديال السكر. غادي نضيف الاول غير هادو، نخليه حتى نشوف. وشنو كندير، هاد العصير كنحطو حدايا في المطبخ،
حيت هاد السكر ماشي بحال السكر السنيده، يعني كتذوب دغيا، هذا كياخذ شويه وقت باش يذوب. كنحطو حدايا في المطبخ فين ما كندوز هكا من 5 دقائق 5 دقائق، كنخلطو هكا باش يذوب السكر صافي. وفي الاخر كيجي فيه مذاق اللي هو رائع. اذا الفيديو ديال اليوم هو هذا العصير ديال الحامض، من بعد ما يعني كنبقاو نصحوا هكا الذوق حتى كنقادوا الحلاوه ديال العصير، وايضا العصير ديال الفريز باللبن. نتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم وتجربوا هاد العصائر هذه السهله في التحضير. نخلي لكم دابا الراحه ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش التعليق، ما تنساوش لايك. اللي مازال ما اشتركش في القناه وبغى ينضم ليها يضغط على زر ابوني، الزر الاحمر المتواجد تحت الفيديو مع تفعيل الجرس للتوصل بكل جديد القناه. نخلي لكم دابا الراحه ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديوهات قريبه، والى اللقاء.